السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع التحفظ على الاستثناءات، فهنالك منهم أخيار من السياسيين ولو خليت قلبت تخيلت البلد من انتم ترحون، تخيلت البلد من انتم ترحون، ومن ناخذ حرام بحفره ينكض. تخيلت البلد من انتم ترحون، ومن ناخر حرام بحفره ينكض. الوراكم يستلم كل ظنه موجود، نفط ما يدري خلصت والسرم فاض. وراكم تخيلت البلد من انتم ترحون، او من اخر حرام بحفره ينكض. الوراكم يستلم كل ظنه موجود، نفط ما يدري خلصت والسرم فاض. وراكم هالوطن يطلع نفط بيه، يطلع بيه نفط بس الا ينخض. اللي يشوف البلد تخيلت البلد من انتم ترحون، ومن اخر حرام بحفره ينكض. الوراكم يستلم كل ظنه موجود، نفط ما يدري خلصت والسرم فاض. وراكم هالوطن يطلع نفط بيه، يطلع بيه نفط بس الا ينخض. اللي يشوف البلد خيشوفه من فوق، شوف ايش قد صار بكوكب الارض، شوف ايش ما يقل شوية بالطول، بلدان الجوار شوية تعرض. اللي يشوف البلد، اللي يشوف البلد خيشوفه من فوق، شوف ايش قد صار بكوكب الارض، شوف ايش ما يقل شوية بالطول، بلدان الجوار شوية تعرض. اطلع لي بوجه الابيض ابيض منين؟ اذا طالع تقاعد شده يقبض. حتى اسمركم ابيض هسه مولاي يريد اللي يطلع عنا بجيب الابيض. اطلع لي بوجه الابيض ابيض منين؟ اذا طالع تقاعد شده يقبض. حتى اسمركم ابيض هسه مولاي يريد اللي يطلع عنا بجيب الابيض. انا دخت بمثل بلا تعضيد، امتدت لك وقت بعظمك الرض. المثل واضح نعم، بس انا معذور، كنت دايخ شلون بنادم يا انا دخت بمثل بلا تعضيد، امتدت لك وقت بعظمك الرض. المثل واضح نعم، بس انا معذور، كنت دايخ شلون بنادم يعض. عرفناها وبعد ما تمشي على الناس وفهمناها السياسة ولعبه الحظ ويبوق. عرفناها وبعد ما تمشي على الناس وفهمناها السياسة ولعبه الحظ ويبوق وشرد ونقله محروس ونصعد وكيله والله عوض. بس عرفناها وبعد ما تمشي على الناس وفهمناها السياسة ولعبه الحظ ويبوق وشرد ونقله محروس ونصعد وكيله والله عوض. رسمناكم احلام بباب العيون، اللي يشوف الحلم معناها غمض. رسمناكم احلام بباب العيون، اللي يشوف الحلم معناها غمض. وين نشوفكم؟ بالخمسة باثنين، بالساعة تجينا وساعة الله. شوفوها عدل، شوفوها عدل مشدودة مقلوب. بلد صار المدرس بيه مفوض. وزير الكهرباء شلونك؟ بخير؟ شخبارك يا المربي اللي عله؟ حمورابي قبل يوم التقي وياك كاتب انجازك على المسله.